هناك زادنا.
كله معلوم. تاخذ لي قطصة قطصة. ايش الحجر اللي في النص ذيك؟ في النص في سمك تتوقع على واحد. ايش في طريق؟ والله جميلة جدا. مكان جغرافي يستاهل حق الجيولوجي يجوا يشوفوا. دوبهم جوا يشوفوا ايش الهرجة. يجيلك أنا مستعد أسبح يا عيال. في حد بيطاوي؟ لا شفته متسمم أحسه. هناك شخصين وأكل ومدري هنا شوف